السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة اللي في المناعة. إنه المؤرج عطينا اتساع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة. الألرجية في المناعة، إذا هذه فقرة مهمة جدا لأنها كتحط في الوطن. هذه الألرجية هي حساسية. الألرجية هي حساسية، والحساسية أنواع. هي حساسية مفرطة، مفهومين؟ مزيان. شكون اللي كيقوم بهذه الحساسية؟ كيقوموا بواحد المؤرج، ماشي مهرج، مؤرج. الله يخليكم، حيت كاين اللي كيقول لي مؤرج يعني هذا المؤرج كيعتبروا جسم مولد مضاد، يعني شي حاجة داخل على الجسم، يعني عنصر اجنبي. اذا يمكننا نقولوا ليه مولد مضاد، ولكن بالمصطلح في الحساسيه كنقولوا ليه مؤرج. علاش سميناه مؤرج؟ لانه غير ممرض، هو ما تمرضش، يعني الحساسيه ما كتمرضش. فهمتي مزيان؟ نتمنى شي يكون يعني تقديم الألرجية. اذا الاخوان باش نفهموا اشنا هي الألرجية، هو واحد الرد الفعل مفرط تجاه مولد المضاد اللي هو المؤرج. المؤرج يعتبر بمولد المضاد، يسبب استجابة التهابية مفرطة، كيسبب له استجابة مفرطة، يعني الجسم كيستجيب لذاك المؤرج بواحد يعني استجابة مفرطة، كيبقى يستجيب مفرطة. مفهوم مزيان؟ المراحل ديالها عندنا تحسيس والتنشيط. تحسيس زائد التنشيط. شنو كيكون فيها التحسيس؟ التحسيس يعني كيكون اتصال اول مره داك الشخص غادي يصاب يعني بواحد الحساسيه، مثلا حساسيه يعني حبوب اللقاح. يعني فين كيشم حبوب اللقاح كيبقى يعطس، يعني كيعطس ولا كيدمع ولا كيحك الى اخره. هادو هما حساسيات. واخا شوفوا معايا مزيان. دابا الشخص فين كيكون اول مره غتشدو حساسيه، يعني يشم شي حاجه غتخليه يعني يشم غير يعطس ياك. واخا شوفوا المراحل ديالها. فكيدخل داك المؤرج اللي هو مولد مضاد وهو غير ممرض، كيدخل الجسم كيعتبر جسم عنصر داخلي، يعني شي حاجه داخله. مزيان. اشنو كيقوم؟ كتجيب العمى، كتبلعمو، كتعرض المحدد ديالو، يعني كتعرض داك المؤرج على من؟ كتعرضو على الديكاتر. كتنشط ماذا؟ كتحول عاد كتنشط لينا ال بي، يعني ال بي يعني اللمفاويه ال بي. مفهوم؟ كتنشط لينا ال بي كتحول الى ماذا؟ بلزميات. هادشي شفنا كتحول بلزميات. اذا ديك البلزميات شنو غدير؟ غتفرز لنا مضادات الاجسام، يعني ضد داك المؤرج. اذا هي غتفرز لنا مضادات الاجسام. شنو غتقوم بالالتصاق مع داك المؤرج. مزيان صافي. اذا القضاء عليه، تم القضاء عليه. مزيان. غيمشيو دوك مضادات الاجسام يمشيو غيلتصقوا على سطح مستقبلات ديال الخلايا البدينه. دابا الخليه البدينه عندها على السطح ديال المستقبلات فاش كيلصق فيهم مضادات الاجسام. صافي مزيان. في الاتصال الثاني دونك راه قلت لكم التحسيس شنو كيطرا فيه. التحسيس يتم الاتصال الاول بمؤرج بتنشيط نوع من الديكاتر كتحول تي اش الذي ينشط ال بي وتتحول الى بلزميات مفرزه. واحد الحاجه، مفرزه مضادات الاجسام من نوع اي جي او. عندكم تغلطوا، راه اي جي او عندك يقول لك في الحساسيه ولا الألرجية كيتم افراز بلزميات، ماشي نقول لك اي جي بي خطا، ولا يقول لك اي جي جي خطا، فهو اي جي او. ونتابعوا في كل سي ام. صافي كيفرز اي جي او. تثبت هاد اي جي او راه هي مضادات الاجسام، نوع من مضادات الاجسام كتثبت على مستقبلات خاصه على سطح خلايا البدينه. وقلنا حنا الخلايا البدينه شنو كدير؟ كتفرز الهيستامين. عند دخول اي عنصر اجنبي. مزيان. هادشي اللي كيكون في الاتصال الثاني. اشنو كيكون فيه؟ في الاتصال الثاني كتكون يعني هذا التنشيط. المهم قلنا التنشيط شنو كيكون في يعني الاتصال الثاني تحدث في الاتصال الثاني بنفس المؤرج، يعني نفس المؤرج اللي يدخل الاول وهو خصو يدخل المره الثانيه. صافي لانها نوعيه، راه كنهضروا على النوعيه.
لانها نوعيه. الارجيه هي نوعيه ماشي غير نوعيه، نوعيه، لان فين نقولوا نفس المؤرج راه نوعيه. النوعيه صافي عقلوا عليها الاخوان. وخلطيه ماشي خلويه. كنعطيكم معلومات بشوي بشوي كنعطيكم معلومات. هي راه خلطيه، علاش؟ راه مدخلين فيها ال بي، بلزاميات، مضادات اجسام. واش انا كاين شي خليه معفنه؟ واش هنا كاين شي كليسي؟ لا مزيان. اذا فهي خلطيه. مزيان. بنفس المؤرج الذي يثبت على اي جي او. كيجي المؤرج في الاتصال الثاني كيتثبت على اي جي او. شنو هو اي جي او؟ هو مضادات الاجسام. مزيان. اذا فين كيتثبت على اي جي او، هاد اي جي او فين كاينين؟ قلنا كاينين في الخليه البدينه. الخليه البدينه. مزيان. الخليه البدينه كتقوم بافراز الهستامين بشكل مفرط. كتبقى تفرز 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 وكتظهر لنا الاعراض الالتهابيه. اذا ديك العطسه فين عطس، السبب ديالو هو افراز الهستامين يعني مفرط بزاف، كتفرز بلا قياس. مفهومين اخوان؟ مزيان. الحساسيات، كاين حساسيات عند الانسان، الحكه، الدموع كيبقى يدمع، الخنافر يعني سيلان، المخاط الانفي الى اخره. هادو هما الحساسيات، وكاين بزاف ديال الحساسيات. اذا نتمنى هادشي يكون مفهوم. اذا نخرجوا بواحد الخلاصه بسيطه اشنو درنا كاع. اذا في الاتصال الاول شنو كيكون يحدث تسرب. يعني تسرب يعني دخول. تسرب مؤرج كيدير لنا واحد الاستجابه مناعيه نوعيه. اتونسيون. تنتج لنا الفوائد بي مضادات الاجسام، كتنتج انطلاقا من تحول الى بلزميات. ولكن هنا نوع ديال مضادات الاجسام اي جي او، عقلوا عليها. يثبت اي جي او على مستقبلات الخلايا البدينه. والخلايا البدينه يعني كتفرز لنا الهستامين. مزيان. ها شوف معايا، هادو مؤرجات. يعني اخترقوا الجسم مثلا عن طريق شمو، يعني الانسان شم شي حاجه. ال بي كتعرف على المؤرجات اللي كنعتبر مولد مضاد. يعني كتعرف عليه، كتعرفوا بانه راه شخص داخل. كتقوم بماذا؟ افراز، يعني هي تحولات البلزميات، كتقوم بافراز مضادات الاجسام من نوع اي جي او. هاد اي جي او غترتبط مع مستقبلات الخليه البدينه، كترتبط فوقها. صافي. مزيان. في الاتصال الثاني تثبيت المؤرج اللي دخل. تثبيت المؤرج يعني في الاتصال الثاني، المره الثانيه فين دخل المؤرج، يعني المره الاولى دخل، المره الثانيه تثبيت المؤرج مباشره على اي جي او. مباشره على اي جي او المتواجد على سطح الخليه البدينه. اللي كاين سطح الخليه البدينه تحرير الهستامين. الخليه البدينه غتحرر الهستامين، بقى تحرر الهستامين اتجاه الهستامين الى اعضاء مستهدفه. الهستامين غيمشي للبلايص اللي فيهم المؤرج، يعني بحال الانف، يعني بقى تعطس ولا تدمع البلاصه فين. صافي. ظهور اعراض الاستجابه اللي هما افراز المخاط، يعني لما نقولوا تمدد الشعيرات الدمويه، اتشوف والعطسه. اذا نتمنى هادشي يكون مفهوم، والى اللقاء الى حلقه قادمه في درس جديد وهو الجيولوجيا ان شاء الله. وكنتمنى لكم انكم يعني تجيبوا شي نقاط في هذا الفرد في الارجيه، وبغيتكم كلكم تقولوا لي شحال جبتوا في الفروض، يعني الفرد الاول شحال جبتوا. وما تنساوش انكم تدعوا معنا، لان انا دوزت هنا العطله ما دوزتهاش مع يعني مالي الدار، دوزتها فقط هنايا. علاش؟ لان قلت حشومه نمشيو نخلي الناس يعني عندهم مازال فرط المناعه، ومازال ما كملت معاهم الدرس، ومازال ما درت معاهم التمارين. اذا الله يخليكم ما تنساوش الدعوه ديالكم، دعوا معنا بزاف بزاف، لان الدعوه ديالكم هما راس المال ديالنا. وبالتوفيق ان شاء الله.